تعال يمي، تعال تعال تعال، ما اجيك اذا مو ضمان سنة كاملة. براد مي من اونكس، بس باوع عليه، بس باوع الاناقة، باوع الجمال، بس باوع الترتيب. شنو النوب؟ ضمان سنة كاملة. تعال شوف لي، تعال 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 تعال، ضمان لمدة سنة كاملة. وشنو بعد؟ تعال شوف لي هنا شنو. stainless steel، مقاوم للصدى، لا يعطيك طعم زنجار، لا يعطيك اي شيء، بس باوع عليه وشوف لي. بعد شنو؟ ثلاث مخارج. هذا البارد يعطيك 10 درجه سيليزيه، الانجماد قد الانجماد صفر، وهذا 10، بس باع البرودة قد قوية. هذا normal للمرضى، البلائمه طاقة، هاي الامور. هذا يعطيك ما يدبل عادي. هذا شنو؟ هذا الحار، ايش قد الحار؟ 90 درجه سيليزيه، وكذلك ايش بيه؟ بقفل مال اطفال. يعني شنو بعد؟ تقفله وانت مرتاح. تعال شوف، تعال تعال تعال، تعال شوف للحوض الخزان مال التفريخ ايش قد كبير. وش عندي بعد؟ بس تعال شوف الحوض التخزين ايش كبره، بس بعد الحجم ايش قد كبير. هذا شنو هذا؟ هذا حوض مال التخزين، يعني شنو؟ مثل الترمز، يحافظ لك على الحرارة وعلى البرودة. كذلك شنو؟ تعال شوف اللي ورا، بس تعال شوف، بس بعد المطار وحجمه بسم الله ما شاء الله كله كبير. هذا يعطيك حرارة قوية وبروده كلش عالية. كذلك شنو؟ ضمن الازرار اثنين، مال الحرارة ومال البرودة، تطفيهن وتشغلهن بكيفك. كذلك شنو؟ تعال يمي، تعال يمي، تعال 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 تعال، بس شوف لهذا الجهاز، هذا يعليه وينصيه درجه البرودة. استاذ العزيز، عندنا التوصيل لكل العراق من الشمال للجنوب، سارة بالحجز، الكمية محدودة.